Cinquième jour, il n'y a pas eu de réaction. قلة احترام للشعب الجزائري. C'est un manque de respect le peuple algérien. Et je pèse mes mots. اليوم نزيد نكمل. اليوم نكمل parce que je vais alerter les hautes autorités du pays. اليوم ما تجوز حكيم. على بالك il n'y a pas eu de réaction. Silence radio de la FAF. C'est qui tu es accusé. اخرج دافع على روحك، ولا ما عندكش، انت ما تقدرش تهضر، خرجوا لنا شجعانكم، خرجوا الشجعان تاعكم يهضروا. السكوت هذا il a ouvert la porte aux spéculations حكيم. ولينا المصدر تاع الفاف وين نجيبوا المعلومة تاع حكيم، وهذا شيء خطير. هذا يدخل في المساس بامن الدولة الجزائريه. ولينا نجيبوا المعلومة من عند صحفي فرنسي. ما غاضكمش الحال؟ راني نشوف ما غاضهمش الحال. الناس المسؤولين هذو ما تحركوش، ما بوجاوش حكيم. Y a pas de réaction. الجزائر تهانت سي محمد كرويا. المدرب هذا دارنا حاجة في تاريخ كره القدم ما تندارتش حكيم. خدع الفريق الوطني الجزائري وراه يدير لك chantage، دار لك chantage intelligent. قبل ما تروح المونديال جددت له العقد، ومن بعد خفق، خرج يسب الشعب الجزائري، قال لك انا j'ai atteint l'objectif alors que تكلاسات repêché ياك troisième. ومن بعد كي يسمع باللي la FAF حبت تقيلو، قال لك انا نهضروا مع l'avocat تاعي puisque la FAF ياك راهي متسرعه باش يعني تفسخ العقد. سمعنا باللي هناك امكانيه، اسمعوا يا اخوه، اسمعوا اسمعوا جزائر العزه، سمعنا باللي كحكيم رئيس الفيدرالية ناوي يروح لسويسرا باش يتفاوض مع بيتكوفيتش لفسخ العقد. والله حكيم كانت صرا هذه اكبر اهانه، اكبر اهانه في كره القدم الجزائريه، وهذه ما لازمش تجوز مرور الكرام. Attention، راني نحذر حكيم، c'est grave. واش داروا لنا؟ راني نشوفها 5 ايام هذا واش صرا حكيم. عم بالهم الشعب ياك ولا الشارع الرياضي، كي نتكلم على الشعب نقول الشارع الرياضي والجمهور الغفير، ملايين من الجزائريين اللي يحسوا هذيك كما يقولوا la défaite هذيك ولا l'humiliation هذيك، حسوا لها وما حبوش يتقبلوها، ما حبوش يتقبلوها المسؤولين ياك. المسؤول الشجاع هو اللي قابل، اضعف الايمان يروح ي présenter les excuses. هذو silence داروا حاجة خطيرة حكيم، ما تقدرش تجوز. سياو يسكتوا الشعب، خرجوا la carte تاع عنتر يحيى. La carte تاع عنتر يحيى تحرقت. اليوم حكيم خرجوا la carte تاع محرز. واش حبوا يديروا على محرز؟ حبوا يتهموه باللي هو اللي يخرج التسريبات هذو على التشكيلة ويعطي معلومات لبعض اصدقاء نتاعو يقولوا بليك اجنبيين. حرام عليكم، حرام حرام، ايش راهو يصير؟ حرام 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 حرام. هل تكون الصورة اللي خرجها تقدر مع صورة اللي بعد نهاية الإقصاء؟ شوف، هذيك الصورة ما عجبتش الناس، هذيك الصورة مع بالماضي ما عجبتهمش parce que هو il a fait une comparaison، il n'a pas parlé mais c'est la photo qui a parlé à sa place. حب يقول بليك هذاك ال mercenaire، هذاك ال mercenaire، وكان في بلاصتو جمال بالماضي ما تصرناش هكذا، parce que هو à chaque occasion يتكلم بالخير على المدرب السابق ويحترم هذا المدرب. بصح انا واش حبيت نقول لك يا حكيم، هذه الحملة الممنهجه ضد القائد المثل محرز ياك هو pour faire diversion باش نسيو الشعب على المطلب الرئيسي والتحقيق على الكوارث اللي صارت في كندا.